العيال امبارح لموا من بعض وعملوا غدوة كده مع بعض وراحوا جابوا كريبات مع بعض وكلوها. لموا كده، عارفين لما كنا بنعمل الغدوة زمان؟ هم عملوا زي كده، لموا من بعض وراحوا جابوا كريب. صبحت الصبح لقيت ابني بيقول لي ماما اعملي لي كريب. قلت له ايه ده يا واد، انت مش كلت كريب امبارح؟ قال لي لا يا ماما ما عجبنيش، انا نفسي اكل الكريب من ايدك. قلت له ايه ده كريب الشارع، في احلى منه تاني؟ ده الكل بيحب الاكل من الشارع، وكريب من الشارع لا يعلى عليه. قال لي ماما بصي بصراحة انتي بتحطي حاجات في العجينة بتاعة العيش بتاع الكريب بتخلي طعم الكريب نفسه بيبقى كويس. آه، انا عايزة النهاردة اكل، لازم ان شاء الله ضروري اكل كريب بإذن الله تعالى. قلت له خلاص حاضر مفيش اي مشاكل. ابتدينا طبعا وجبنا المكونات بتاعة الكريب عشان نعمل الكريب بتاعنا. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا من اخر فيديو شفناه مع بعض. يلا بينا نسمي بالله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونشوف مكونات الكريب الجميل بتاعنا اللي عملناه النهاردة ايه. اول حاجة طبعا معايا المكونات اللي هي عبارة عن بصل وفلفل وقوطة، وكمان الفراخ مقطعة قطع صغيرة اللي هو الشاورما الفراخ. زي ما بقولك دي قوطة مقطعة وبصل مقطع قطع صغيرة، والبانيه مقطعة شاورما، وكمان معايا فلفلاية واحدة بس مقطعة قطع صغيرة جدا. معايا كمان توابل كزبرة مطحونة وفلفل وكمون وتوابل فراخ وملح. حطوا اللايك يا جماعة، حطوا اللايك واشتركوا معايا ما كنتوش مشتركين، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني اي فيديو جديد. معايا المكونات بتاعة العجينة، معايا مية 3 كوبايات او هما، ومعايا كوباية كده عشان لو عايزة زيادة. كمان معايا بصل وفلفل وقوطة. ليه دول؟ هقول لكم ليه هعمل بيهم ايه غير البصل والقوطة والفلفل اللي معانا الناحية التانية. ودي بيضة وشوية ملح صغيرين كده هنعمل بيهم ايه. ومعايا كمان ايه 3 كوبايات من الدقيق. هنعمل بيهم ايه يا جماعة؟ دول للعجينة بتاعة عيش الكريب. تمام، 3 كوبايات منخولين كويس جدا جدا قبل ما نستعملهم. كمان خلاص هنعمل الشاورما كده. معانا الشاورما بتاعتنا اللي هو البانيه المقطع او صدور فراخ مقطعة. هنبتدي نحط عليها شوية من المادة الدهنية، زيت او سمن عادي او زبدة او اي حاجة اللي عندك، متوقفيش نفسك على اي حاجة، اشتغلي باي حاجة موجودة عندك في البيت. المهم ان انتي تعملي اللي انتي بتعمليه. ابتدي اقلب فيهم كده على النار لحد ما يتدبلوا. يعني ايه يتدبلوا؟ يعني تبتدي كده، بصي شفتي لون الشاورما الاول هيبتدي يغير لونها كده للون الابيض ده كده. بصي زي ما انت شايفة بالطريقة دي. لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هقلبها كده لحد ما تتدبل كلها، عايزاها كلها كده باللون الابيض اللي انتوا شايفينه ده، تدبل شوية معايا. المفروض يا جماعة ان انا احط البصل الاول، بس انا حطيت الفلفل معلش كانت غلطة يعني. بس هو المفروض ان انت تحطي البصل قبل الفلفل على على الفراخ. معلش طبعا دي كانت غلطة مني، ان انا حطيت الفلفل الاول. لا هو المفروض طبعا، بس مش هيجرى حاجة يعني، مش هتختلف، مش هنختلف يعني. هنسيبهم يتدبلوا شوية وبعد كده نقلب طبعا، نقلب. حطينا الفلفل وهنسيبه كده يتدبل شوية. وطبعا كل ما انت بتسوي حاجة المستمر معانا سوى الفراخ. بس شايفة لونها ابيض ده ازاي. بعد كده جبت البصل وحطيته. افتكري معايا انا قلتلك ان البصل قبل الفلفل، بس هو ده اللي حصل معايا، ان انا مع السرعة والاستعجال فانا حطيت الفلفل قبل البصل، ما جراش حاجة. وبعد كده حطيت التوابل بتاعتي، فلفل اسمر وكزبرة وكمون توابل فراخ وشوية ملح صغيرين. هقلب الحلة عشان بصور يا جماعة، عمالة تلف معايا بتتمرجح. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وبعدين رحت حاطة القوطة، هي قوطاية كبيرة بس شوية قطعتها.
طب ايه ده كمان، دي القوطة اللي كنا مقطعينها على جنب مع البصل مع الفلفل، هنعملها كده ونحط عليها نص كوباية مية ونسيبها تشرب، ولو شربت نص كوباية المية هنديها نص كوباية تاني لحد ما تستوي جدا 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 وتتهرس معايا وتبقى زي الصلصة. تمام. بتدي طعم جميل جدا للعيش لما تتنيها تحت قبل الحشو. دي بيضة يا جماعة، حط البيضة دول 3 كوبايات مية زي ما قلنا كانوا دافيين، وعليهم سنة ملح كده حوالي نص معلقة من الملح. تمام. وكمان زي ما قلنا احنا معانا 3 كوبايات من الدقيق منخولين، هحط معاهم منهم شوية الأول، مش هحط الكمية كلها طبعا، وهبتدي أضرب بالمضرب عشان ما يكلكعش معايا. يبقى احنا العجينة بتاعت الكريب عبارة عن بيضة، 3 كوبايات من المية، 3 كوبايات من الدقيق، وكمان نص معلقة من الملح. ابتدي احط الباقي، باقي الدقيق، وبرضو هقلب. اكون حريصة جدا ان هي ما تكونش فيها اي تكتلات او اي كلكعة معايا طول ما انتي هتضربي كده، عشان هوريكي القوام بتاعها بعد شوية. بعد ما نخلص عايزين نشوف القوام بتاعها هيوصل معانا لفين. لقيتها محتاجة، انا كان معايا نص كوباية مية من برا، زودت النص كوباية المية بتاعتي عليهم، عشان ما تبقاش تخينة، لان الكريب بيحب يكون خفيف جدا. بقلب حلو قوي، بس ما فيش اي تكتلات، يعني انتي احرصي جدا ان ما فيش اي تكتلات في العجينة بتاعتك. صلي على النبي. ويلا حطي اللايك بتاعك، وان كنتش مشترك اشتركي فعلي زر الجرس، شيري على الفيس وعلى الانستجرام وعلى الواتس، على كل وسائل التواصل الاجتماعي. الطريقة حلوة جدا، النتيجة بتاعتها حلوة جدا، مش مكلفة وهتنفع ناس كتير. بصي بوريكي القوام بتاعها، بصي عاملة زي ازاي، خفيفة جدا جدا جدا. كمان لما تسيبيها شوية هتربط، اعملي حسابك ان انتي لو سبتيها 5 دقايق هتلاقيها تخنت معاكي عن كده. بوريكي تاني، بصي القوام بتاعها عامل ازاي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اوعي تنسي اللايك، اوعي تنسي اللايك. اهم حاجة يا جماعة اللايك، اللي يتفرج على الفيديو يحط اللايك. ما كنتش مشتركة اشتركي وفعلي زر الجرس. عشان ليه تفعلي زر الجرس؟ عشان خاطر لو ما اعمل فيديو تاني يوصلك اشعار مني ان انا عاملة فيديو، فتبتدي تتفرج عليه لو كنت القناة بتاعتي نالت اعجاب عندك يعني. هنبتدي بعد كده نسوي. المفروض ان احنا بنسخن الطاسة بتاعتنا حلو قوي، وبندهنها بسنة زيت، سواء بالمنديل كده بنقطتين من الزيت، او او تبلي الفرشة كده بشوية نقطتين زيت برضو، وتدعك يعني ايه تدهني بيهم الطاسة اللي انت هتعملي فيها. طبعا اول واحدة دي بتبقى تجربة شكلا وموضوعا، فما تعتمديش عليها. دي كانت اول واحدة عندنا زي ما انتوا شايفين كده. بصي والله طلعت جميلة، برغم هي شكلها مش عاطفي بس طلعت جميلة. هوريك التانية. بصي انا بدهن كده بالفرشة الاول، وبتكون سخنة طبعا، وبحط آه، آه، بحط شوية الكريب بتاعي، العجينة يعني، وبعد كده بلفها كده. بص زي ما انت شايفة بلف بالطاسة لحد ما املى الطاسة بالعجينة، لان هي عجينة سائلة فهتلف معاكي. لقيتي حتة كده مش فيها، كمليها بنقطتين كده ولا حاجة من العجينة بتاعتك، بحيث الشكل بتاعك يبقى كويس. يعني احنا شفنا الاولانية كان شكلها مش عاطفي خالص، ابتدينا نعمل الثانية ونتلاشى الأخطاء اللي كانت فيها. هي بس أول واحدة كده اللي طلعت مش عاطفية كده بس، والباقي كله بسم الله ما شاء الله طلع حلو. زي ما انت شايفة كده قبت من الجناب كده، معناها انها خلاص استوت. بصي بتبتدي، بصي العجين تحسيه اصفر، بدل ما هو ابيض كده تلاقيه اصفر. بصي خلاص، بصي لما بلف الطاسة بيها كده تلاقيها ايه طلعت من الطاسة كده بتلف معاكي. هنبتدي بقى ايه نقلبها. خلاص هنقلبها، هي مش هتاخد كتير، ده هي 30 ثانية بالظبط، اقل كمان.
بصي قلبتها على الوش، بصي مستوية تبارك الرحمن، ما شاء الله لا قوة الا بالله العلي العظيم. الله على الجمال ما شاء الله. طبعا الاولانية اللي احنا قلنا عليها مش عاطفية دي يا جماعة ما قعدتش، يا دوب هي طلعت من هنا وبسم الله ما شاء الله. اتاكلت يعني بألف هنا وصحة وعافية. تمام. زي ما انت شايفة كده. بصي ما شاء الله. هعمل التالتة معاكم زي ما انتوا بدهن برضو الطاسة كده، كل مرة بدهن الطاسة بنقطتين من الزيت كلها كده من الجناب من فوق تحت، وببتدي بحط العجينة بتاعتي زي ما انتوا شايفة كده ان شاء الله. هلفها كده. آه في أداة كده يا جماعة بتوسع العجينة، بس أنا مش عندي، فأنا بلجأ إن أنا ألفها كده حوالين الطاسة، بملى بيها الطاسة كده كلها. ولو انت حاسة ان هي شكلها لسه مش منتظم، بشوية نقطتين يعني من العجين كده بتقفلي بيهم الشكل، هتطلع معاكي زي الفل ان شاء الله. زي ما انت شايفة بلفها كده حوالين الطاسة، وبعد كده بصي بديها على النار. كل مالها ما ابتدى اللون الابيض بيمشي منها خلاص استوت، هنبتدي نقلبها. بصي زي ما انت شايفة كده هنقلبها. حطي المسكة بتاعتي كده تحتيها وببتدي اقلبها. بصي انا قلبتها كمان بايدي من طرفها كده، وامسكيها عادي مفيش اي مشاكل. قلبتها ابديها على الوش التاني برضه، وقت بسيط جدا اوعي تسوي عليها. مجرد ما تلاقيها عملت الفقاقيع الصغيرة دي كده زي ما انت شايفة، خلاص. بصي بتلف ازاي، شايفة شكلها ما شاء الله لا قوة الا بالله. روعة والله تبارك الرحمن ما شاء الله لا قوة الا بالله. بصي الريحة بتاعتها روعة جنان والله، عارفة تتاكل كده من غير أي حاجة، طعمها جميل لأن فيها بيض وفيها الملح بتاعها وبيض، فجميلة جدا ما شاء الله. يعني أنا أول واحدة عملتها ما شاء الله، الأولاد خدوها تبارك الرحمن بالألف هنا وصحة وعافية. قالوها ما شاء الله متقلقيش لو تنت معاكي أو كده اهو، بإيدك وافرديها عادي مفيش أي مشاكل ما شاء الله. هعمل معاكي واحدة تانية برضو للتأكيد ما شاء الله لا قوة إلا بالله. زي ما قلنا لابد ان انتي تدهني الطاسة بتاعتك بنقطة زيت كده بالفرشة او بمنديل او بأي حاجة، وبتحطي كمية العجين بتاعك وبتلفي حوالين الطاسة كده تملي بيها الطاسة بتاعتك. خلاص كده خدت الشكل المنتظم الجميل بتاعنا اللي احنا كلنا عارفينه، والشكل حلو جدا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الدايرة الجميلة المكتملة. ما تنسنيش لايك اول حاجه يا جماعه اللايك، وبعدين لو انت مش مشتركه اشتركي وفعلي زر الجرس، شيري الفيديو لكل حبايبك واصحابك اللي انت بتحبيهم عشان يستفيدوا زي ما انت استفدتي. بصي اول ما بتحسيها كده بترفع من الجناب، اول ما بتستوي بتحسيها كده ايه رفعت من الجناب، يعني زي ما بهزها معاكي كده الطاسه بهزها بلفها بتتلف. وحدة الكريب بتتلف معايا في الطاسة مش ماسكة ابدا. بصي بصي ما شاء الله، خلعة زي ما بيقولوا ما شاء الله لا قوة الا بالله. وببتدي اروح قلبها زي ما انت شايفة كده. عايزة تقلبي بايدك اقلبي، عايزة تقلبي بالمسكة بتاعتك اقلبي براحتك خالص خالص. بصي تبارك الرحمن جميلة جدا ما شاء الله. اللهم بارك. عايزة اقولك ان ريحة العجينة وقبل ما يتحط فيها اي حاجة ما شاء الله جميلة جدا جدا. وكمان لو مش عايزة تحشيها بتتاكل كده اهو. عايزة تحشيها حلو برضه نوتيلا او اي حاجة احشيها، عايزة تحشي بطاطس بانيه، اي حاجة اي حاجة عايزة تحشيها. عايزة تحشي لانشون، عايزة تحشي سجق، عايزة تحشي اي حاجة. المهم ان هي انت عملتي العجينة بالطريقة الجميلة دي. او ممكن كمان بدل البيض بتحطي لبن. حطي لبن بدل البيض، حطي لبن، يعني ممكن تحطي نص كوباية لبن. او حتى كوباية بس متكتريش، عشان لو كترتي مش هتبقى عجينة كريب، هتبقى موضوع تاني خالص خالص. تمام. زي ما بقولك كده لو لقيتيها مش مكتملة الدايرة بتاعتك، وانتي بنقطتين كده من العجينة وبنتي بتصلحي الشكل بتاعك.
انا بوريكي كام واحدة كده عشان تاخدي بالك معايا، وما كنتيش خدتي بالك في المرة الاولانية تاخدي بالك في المرة التانية والتالتة وهكذا. فانا عشان كده بكرر لك عملية تسوية العيش. ويلا مع بعض كده هنشوف الخطوة اللي بعد كده بعد ما سوينا العيش. وده القوطة والبصل والفلفل اللي احنا سويناهم مع بعض، وهنهرسهم كده عشان نشوف هنعمل بيهم ايه. يلا بسم الله نشوف. ده الكريب بتاعنا كده بنتنين نصين تمام. طب وبعدين هنعمل فيه ايه؟ المكونات اللي احنا هرسناها دي يا جماعة اللي هي ايه؟ القوطة والبصل والفلفل. هرسناهم كويس جدا جدا مع بعض كده اهوت، وبتاخد بالمعلقة. وبدهن بالفرشة سطح الرغيف بتاع الكريب. وهجيب الشاورما بتاعتي كده وعشان احشي كل رغيف لوحده كده زي ما هتشوفوا. باخد كده من الشاورما وبحط على جنب على اخر على طرف الرغيف، وبعمله زي المثلث كده زي ما انتوا شايفين. ده كده بصي زي ما انت شايفه كده بقى زي المثلث زي اللي بيجي من الشارع بالظبط نفس الطريقة. مش يعني بصي ما شاء الله تبارك الرحمن. برضو الرغيف التاني كده وبتنيه نصين. وهجيب الصلصة اللي احنا عملناها مع بعض عشان ادهنها كده على وش نص الرغيف كده اللي من فوق. بالفرشة كده هدهنها هاملة بيها نص الرغيف. طعم جميل جدا يا جماعة لأنها توابل طبعا زائد طعم القوطة المثلثة والبصل طبعا وكمان الفلفل في مدين طعم جميل جدا. وهاخد الشاورما بتاعي برضه احطها على جنب زي ما انتوا شايفين كده. وهبتدي هقفلها زي المثلث زي ما انتوا شايفين كده تمام. طبعا هكرر العملية دي كلها كده لحد ما اخلص كل عدد الأرغفة اللي معايا بنفس النمط زي ما انت شايفة معايا كده. باخد بالمعلقة الصلصة بملى بيها وش العيش كده اهوت. وباخد الشاورما بتاعتي بحطها على جنب وبروح تانية آه، كده التلت على التلت التاني على التلت التالت كده بالطريقة دي لحد ما يعملوا معايا زي المثلث كده زي ما انت شايفة كده تمام. خلص الكمية كلها. طبعا ما شاء الله عامل معايا كمية كبيرة جدا. عدوا انتوا بقى هتعدوا معايا عمل معايا قد ايه. ما شاء الله 3 كوبايات دقيق تبارك الرحمن عملوا معايا كمية حلوة جدا. وعايزة اقولك ما تستخسرش فيا اللايك ولا الاشتراك. مش مجرد ان انت تشتركي، لا فعلي زر الجرس عشان يوصلك مني اي فيديو جديد. آه، ان شاء الله يكون في افادة ليكي. هعملها كمان بشكل تاني خالص ممكن. بصي زي ما انت شايفة برضه دهنت الرغيف كله. وبعد كده هعمل عارفة اللي هو زي ملفوف كده زي ما انت شايفة بصي. هقفله بس من الجناب. بصي هيتقفل من الجناب وبعد كده تبتدي تلفي. مش كنت بصور بإيدي فمش عارفة أظبط الدنيا يعني. ولكن بس في النهاية هتشوفي شكله. تجيبيه من الجناب كده وتلفي بعد كده. أنا هسيب الكاميرا عشان ألفهولك وأوريهولك بعد ما ألفه. أعتقد إن الشكل مش صعب يعني إن انتي تعمليه. بصي هتلفي من هنا ومن هنا كده وبتبتدي بصي أهو بالطريقة دي زي ما انت شايفة كده تمام. رول كده. ده شكل تاني برضو من الكريب. ممكن تعمليه تفرحي بيه الأولاد غير الشكل التقليدي خالص. عايزة أقولك برضو إن نوعيات أنواع الحشو ممكن تختلف كتير جدا جدا. ممكن تحشي بأي حاجة. ممكن تحشي حتى ببطاطس مقلية أو بأي حاجة بجبن ببانيه بستريبس بأي حاجة ممكن تحشي بيها وتفرحي ولادك وتعمليها له تعملي في البيت. بيبقى طعمه أجمل طبعا والمكونات اللي انت حطاها مفيدة بتفيد ولادك. فيه المواد اللي انت هتحطيها ممكن فيها كالسيوم فيها فسفور فيها حاجات مفيدة لولادك.
غير طبعا بتاع الشارع بيبقى دقيق ومية وملح فقط لا غير، لا بيحطوا بيض ولا بيحطوا مية ولا بتحط اي حاجة. بتحسي ان العجينة او الرغيف بتاع الكريب بيبقى سادد جدا ومش حلو، يعني طعمه مش حلو بصراحة. هبتدي طبعا خلاص المرحلة الأخيرة إن أنا أقلي أو أحمره بمعنى أصح يعني. برصه في الطاسة كده وبحط عليه شوية من الزيت وهقليه. تمام، زي ما انت شايفة كده. بسيبه يحمر الوش الأولاني وبعدين يحمر الوش التاني وهكذا، وهتشوفي معايا. طلعتهم التانيين وبعد كده هبتدي احط تاني ما شاء الله كمية، ما شاء الله كمية كبيرة، ما شاء الله لا قوة الا بالله. بألف هنا وصحة وعافية. هقليهم طبعا المجموعة التانية اهي. يعني انا كده عملت الطاسة بتاعتي عاملاها مرتين. بصي، حمر قلبت وحمر وهقلب على الوش التاني. ودلوقتي انا بطلع زي ما انت شايفة كده. ما شاء الله لا قوة الا بالله العلي العظيم. ما شاء الله لا قوة الا بالله. ابتديت طبعا فرشت مناديل كده وهطلع عشان لو في دهون زايدة او كده المناديل تشرب الدهون الزايدة معايا. عايزة اقولك خليكي ناصحة وشاطرة ووفري ودبري في بيتك. طبعا اي حاجة بأسعار مضاعفة برا. عيالنا بيحبوا الحاجة من برا، شوفي هما بيحبوا ايه واعملها لهم في البيت عشان توفري. معدتش الدنيا يعني محتاجة ان احنا كمان لسه نشتري من وجباتنا من برا. الحاجة غالية جدا جدا. وطبعا هما العيال بيحبوا طبعا الحاجة الحلوة، يحبوا يدوروا عليها. فليه لا انت ما تعمليها في البيت، ولا انكيش تشتري بالغالي الحاجة بتاعتك من برا. وكمان يعني هتبقى اجمل واحلى انك انت حاطة فيها الحب وحاطة فيها الحنية وحاطة فيها كل حاجة حلوة، نظافتك، حبك لعيالك، كل ده بيجمل الحاجة ويطعمها ويخليها طعمها جميل. وهم هيحبوها. يعني لو تعودوا على أكلك هيحبوا حاجتك، ما تعودوش مش هيحبوا. تعوديهم على حاجتك من أيام ما يبقوا صغيرين كده. خليهم يقولوا لا أنا مش هاكل من بره، أنا أكل أكل ماما أحلى حاجة. اعملي لي يا ماما كذا، اعملي كذا اللي هم عايزينه. ما تقوليش لا وتستسهلي ويروحوا يشتروا من الشارع عشان انتي مش عايزة تعملي أو عايزة تستسهلي. لا، وصفات كتير جدا جدا وطرق كتيرة جدا جدا، والطريقة اللي تحبيها اعملي بيها، الطريقة اللي ولادك يحبوها اعملي بيها. زي ما انت شايفة ده الشكل النهائي للكريب بتاعنا. ما شاء الله لا قوة الا بالله. تبارك الرحمن. بصي اللهم بارك، جميل. طعمه روعة خرافة، ما شاء الله لا قوة الا بالله. عايزة اقولك والله ما شاء الله يعني اكتر من 12 واحدة ما شاء الله. من الثلاث كوبايات دقيق. لا حول ولا قوة إلا بالله. طعمها حلو وريحتها حلوة وجميلة ومش مكلفة. البانيه بتاعنا ما كانش كتير يا جماعة، والله ربع كيلو وشلت منه. يعني الأكلة مش مكلفة، اعملي لولادك ووفري. وبألف هنا وصحة وعافية. قومي ما تكسليش، يلا اعملي لولادك اللي هما بيحبوه. أسيبكم في حفظ الله ورعايته. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني أي فيديو جديد. إلى اللقاء المرة الجاية وتصبحوا على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.